اللي هي لا ستركتور الترناتيف امبريكي. شوفوا لا سانتاكس ديالها كيف كتشوفوا من خلال الاسم ديالها امبريكي، يعني كتعني سانتاكس فوس سانتاكس، العكس ديال الاخرى. عوض ما نستعمل جوج ديال لي سانتاكس كيف استعملنا في النموذج السابق، كنستعملو وحده في وسط وحده. كيف كتشوفوا سي كونديسيون انستركسيون سينو، سي كونديسيون الوغ انستركسيون سينو، كنبقاو غادي يعني كاينه وحده في وسط وحده، وكل وحده عندها الفانسي ديالها. باش نفهموا هاد لا سانتاكس مزيان كذلك كنقترح عليكم التمرين التالي اللي كيطلب منا ان نديروا الحل ديال المعادله من الدرجه الثانيه. وكيف كنعرفوا الحل ديال المعادله من الدرجه الثانيه رياضيا كيطلب منا ان نحسبوا دلتا، وملي كنحسبوا داك دلتا كنشوفوها واش صغر من الصفر. الا كانت صغر من الصفر فبالتالي ان هاد المعادله ما عندهاش حل. الا كان داك دلتا كتساوي زيرو فالمعادله ديالنا الحل ديالها هو موان بي ديفيزي سور دوزا. الا كانت هاد دلتا اكبر من زيرو فالمعادله عندها حلين اللي هما هادو. بقى لي الان الا نتخذوا هاد الحلول الرياضيه الالغوريثم وصايبوا الالغوريثم اللي غادي يحل لي معادله من الدرجه الثانيه. ندوزو لا ريبونس. بون العنوان غادي يكون هو ايكواسيون دوزيام دوغري. ندوزو لي فاريابل اللي غادي نستعمل ديكلاريت ا بي سي دي اكس اكس 1 اكس 2 دي امتنا هو دلتا لان الالغوريثم مكيعرفش حالات نتاع دلتا دو تيب ريال. ندخل للبلوك دانستركسيون وندير الميساج اللي غيطلب من اليوتيليزاتور ان يسيزي لا فالور ا، وندير له لا فونكسيون ديال لا سيزي. كذلك عاوتاني الميساج الثاني لا فونكسيون ديال لا سيزي. الميساج الثالث هي لا فونكسيون ديال لا سيزي. بعد ما سيزيت لي دوني مبقى ليا الا ندير تريتمون ونحسب دلتا. الوغ هذا سي ان تريتمون. دلتا في الماط هي بي او كاري موان 4 ا في سي. الالغوريثم ديالنا ما كيعرفش بي على بويسونس 2، يعني خصني نكتبها له بالرمز اللي كيفهمها هو. لذلك كنرجع للطابلو اللي وريتكم في التيطو الاول، راه فيه المقابل ديال اكس على بويسونس كتكتب بهذا الشكل هذه. بعد ما حسبنا دلتا مبقى ليا الا نستعمل هاد لا سانتاكس هذه باش نجيري هاد لي كونديسيون اللي كاينين هنا. غندير له سي دي اللي هي دلتا اصغر من زيرو. الا تحقق لي هاد الشرط غندير له هاد ليكزيكسيون يعني با دو سوليسيون. سينو سي دي كانت كتساوي زيرو غادي ندير له شنو عندي هنايا. عندي هاد التريتمون هذا هو اللي غندير هنايا ونافيشي الريزولتا. سينو ما بقى ليا الا هاد الحل هذا الاخر ثاني ما نديرش كونديسيون. غادي يحسب لي اكس 1 و اكس 2 وافيشي لي ريزولتا ديالهم بجوج. فوالا اي فانسي ديال الاولى اي فان ديال الالغوريثم. بعد ما صيبنا الالغوريثم ديالنا بقى لنا الا نشوفوا لانيماسيون ديال ليكزيكسيون اللي غادي توضح لنا من هاد لا سانتاكس. اوتوماتيكمون كيتريزيرفاو لي فاريابل ديكلاريت في الميموار. كيبان الميساج الاول في ليكرون كيتسناني نطابي واحد لا فالور كيف العاده، عاوتاني الميساج الثاني ونطابي لا فالور، الميساج الثالث ونطابي لا فالور، وغادي يحسب لنا هو دلتا ما غتباناش في ليكرون، غتبان في لا رام زيرو في هاد الحاله. غادي تيستي لا فالور ديال داك الفاريابل دي مع الكونديسيون اللي عطيناه هنايا دي اصغر من زيرو. بالتالي ما غيتحققش هاد الشرط وغادي يغطي هاد لا سانتاكس كيف كتشوفوا غطاها. غيدوز اللي موراها وغادي عاوتاني يتاكد من داك دي واش كتساوي زيرو على حسب الكونديسيون اللي تبع في هاد الحاله هنا. وي بما انها تحقق غادي يدخل اكزيكوتي دوك لي انستركسيون كاين في وسط لا سانتاكس. غيبدا بالتريتمون الاول يمشي لا فالور ديال بي وياخذ الكونتينيو ديالها ويقسمو على جوج وعاد يضربو في لا فالور ديال ا وي افيكتي ريزولتا لاكس اللي هي موان زد. ومن بعد غادي يهبط للسطر اللي موراه وغادي اكزيكوتيه وغيافيش لنا الميساج اكس ايكال ا موان زان. هاد اكس ايكال من جابها من هنايا حيت استعملنا لا فونكسيون ديال لافيشاج ودرنا اكس ايكال هذا راه تيعطيني ميساج. وهنا اكس غادي يجيب لا فالور ديالها من لارام من هاد الفاريابل. فوالا اي سينو هو الشرط الاخر بالتالي ما تحققش ما غيدخلش لهاد لا سانتاكس باش يكزيكوتيها وغادي يغطيها. اي فانسي اي فان نكونو سالينا هاد النوع